عندي فروقات كتيره يا دكتور ما بين اسناني، ورحت الدكتور قال لي اعمل لي تقويم، ورحت الدكتور تاني قال لي لا انت محتاجه زراعه، فانا اصدق مين فيهم؟ وهو يعني ايه اللي المفروض يتعمل قبل ايه، وايه الفرق ما بينهم؟ بس السؤال ده نفسه في حد ذاته انا مش مستوعبه، هو ايه العلاقه ما بين التقويم وما بين الزراعه؟ يعني ايه اللي جاب القلعه جنب البحر؟ مش منطقي. بس خليني اقول لك ان في علاقه. ازاي بقى؟ بالراحه. التقويم ده حاجه احنا هنعملها لما يكون عندنا مشاكل في رصه الاسنان نفسها، يا اما فراغات، يا اما ازدحام في الاسنان، يا اما اسنان مميله، يا اما العضه مش مظبوطه، حاجات كتير قوي. خلاص. التقويم اسبابه كتير وشرحناها في فيديوهات تانية كتير قبل كده، ادخل اتفرج عليها. لكن الزراعه امتى بنعملها؟ بنعملها لو احنا عندنا ضرس او ضرسين او ثلاثه مخلوعين ومش موجودين اصلا ومحتاجين نعوضهم بزرعه تقعد مكان الضرس المخلوع. طيب امتى بقى بيحصل تداخل ما بين دكتور التقويم ودكتور الزراعه؟ لو احنا محتاجين نحل دلوقتي الاثنين ونعمل يعني نحل كل مشاكل اسناننا ونعالج كله، نعالج الفراغات ونزرع الضروس، نعمل مين الاول يا دكتور؟ يعني هل انا المفروض اخلص تقويم الاول واقفل الفراغات واعالج المشاكل دي وبعدين اعمل الزراعه، ولا المفروض ان انا اعمل الزراعه الاول وبعد كده اعمل التقويم؟ طبعا الكلام ده لا ينطبق على 100% من الحالات، يعني خلينا دايما بنحكم على الحاله لما بنشوفها، بس خليني اقول لك 90% من الحالات ده الصح، ان احنا نعالج مشاكل الاسنان كتقويم اولا، عشان لو مثلا انا نفترض عندي مساحه فاضيه في الفك اللي تحت ده محتاجين نزرع فيها ضرس او ضرسين، وعندي في نفس الوقت وفي نفس الفك ازدحام في الاسنان الاماميه، فانا عملت تقويم، ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان الاسنان المزدحمه دي هتبدا تترحل وتتفرد، خلاص، وبالتالي هنستخدم جزء من المساحه الكبيره اللي كانت فاضيه ورا اللي احنا كنا هنزرع فيها، هنحتاج منها مثلا 4 5 مللي فردنا فيه الاسنان ورصينا فيه الاسنان عشان الاسنان تبقى مرصوصه جنب بعضها، احتاجنا 4 5 مللي خدناهم، اصبح الفراغ الكبير اللي ورا قل 4 5 مللي ولا لا؟ قل. يبقى لو زرعنا الاول كنا هنواجه مشكله في التركيب على الزراعات. ليه؟ لان خلاص بقت الاسنان خابطه في الزراعات نفسها، او بقى المساحه اللي كنا عاملين حسابنا نركب فيها قلت. فانا بشوف ان احنا المفروض دايما نعمل التقويم ونحل مشاكل التقويم كلها، سواء كان ازدحام في الاسنان او حتى فراغات. ما العكس برضو مظبوط، يعني احنا لو عندنا فراغات في الاسنان وقفلناها، مش لو انا عندي مساحه ورا في الاخر المساحه دي هتزيد. يعني في كلتا الحالتين انا شايف ان احنا نعمل الزراعه بعد ما نخلص التقويم، علشان يبقى خلاص الاسنان وصلت لاحسن بوزيشن ليها واستقرت وخلاص ثبتت في المكان ده، والمكان اللي فاضي عندي هو ده وثابت ومش هيتغير، ازرع فيه وبعد شهرين اركب وانتهى الموضوع. لكن ان انا ازرع زراعات وبعدين اعمل التقويم فلاقي التقويم خابط، الاسنان بعد ما اتحركت خبطت في الزراعات، او الفراغ ما بقاش كفايه اللي انا هركب فيه على الزراعات، هواجه مشاكل انا في غنى عنها اصلا. وايه اللي دخلني في القصه دي؟ تقويم وبعدين زراعات. رايي الشخصي والحريه ليكوا طبعا في الاختيار. شفت كل حاجه طالعه ليها علاقه ببعض ازاي؟ نرجع دي مكانها بقى. الأسنان متداخلة مع بعضها، محتاج دكتور كبير فاهم يشرح لك كل حاجة ويوجهك كل حاجة على الدكتور المختص في المركز يعالجها لك، خطة العلاج الواضحة المظبوطة